وبركاته. اليوم غادي نشوفو شابيتر 2 من كونطا سوسيتي اللي هي الريبارتيسيون دي بينيفيس او بيان لافيكتاسيون دو ريزولتا. كيفاش نعرفو حنا الريزولتا؟ كيفاش كنلقاو الريزولتا؟ هي اللي برودوي موان لي شارج. معايا هادي معروف في الكونسيبت دو باز في الكونطا جينيرال. كنشدو لي برودوي موان لي شارج، اشنو كيعطينا واحد البينيفيس اللي هي الريزولتا ديالنا. هاديك الريزولتا تتكون افوا امبو، حنا كنحيدو منها لامبو سو فورم سوا ليير سوا لياس اللي تتكون لامبو سور لو بينيفيس او بيان لامبو سور لو ريزولتا. هاد افوا امبو ملي كنحيدو منها لامبو اللي هي لو طون نورمال ديال 30%، شنو تيبقى لينا البينيفيس ابخي امبو ولا البينيفيس نت. ياك هاد لامبو سو فورم ديال سوا لياس سوا ليير كتمشي ليطا، كتدخل ليطا سو فورم دي زامبو. هاد البينيفيس ابخي امبو اللي تيبقى عندنا او بيان البينيفيس نت، شنو تيكون فيه؟ تيكون سو فورم ديال دو شوز، سوا بينيفيس نون ديستريبيو اللي تكون سو فورم ديال ريزيرف او بيان روبور ا نوفو اللي كيمشيو لا سوسيتي نيشان، ولا دي بينيفيس ديستريبيو اللي تكونوا بالبروج داخلين فيهم لي ديفيدون نت اللي كنخرجوهم وكنعطيهم لي زاكسيونير او بيان لي اسوسيي، وواحد البارتي تتكون غوتوني على سورس سو فورم ديال تي بي ا لا تاكس سور برودوي اكسيونير اللي كتمشي ليطا سو فورم ديال دي زامبو. هنا اللي كاين من حنايا هو هادشي، هاد البارتي هادي غير ككونسيبت دو باز. هاد البارتي هادي هي اللي تتهمنا حنايا، كاول بارتي غادي نشوفو هي الطابلو دافيكتاسيون دو ريزولتا، شنو كيكون فيه وكيفاش كنحسبوه وكيفاش كيتم هادشي. ساهل، تتكون عندنا كيف قلنا حنا البينيفيس نت. بينيفيس نت شنو كنديرو ليه؟ كنقصو منه. حنا باينه مثلا جيتي ب 10000، كنتي خارج هاد لاني ب 10000 ديال البينيفيس، ولكن لاني اللي فات واش هذيك 10000 كامله ديالك؟ لا، كاينه واحد البيرت ديال العام اللي فات، يعني كنحيدو سوا يكون عندك البيرت سوا البينيفيس. كان البينيفيس راه كتزيدو، كنتي جايب شي روبور ا نوفو يعني بينيفيس جايبيه كتزيدو، سوا كنتي جايب شي بيرت كتنقصو. حنا نديرو كاول حاجه جايب البيرت، ها هو البيرت فين كيدخل روبور ا نوفو سولد ديبيتور هو البيرت ديال لاني ان. ملي كتجي كتحيد منه هاد الغوبور ا نوفو شنو كيعطيك واحد لو سولد نسميوه حنا لو سولد ان، اللي هو شناهو؟ اللي هو الريزولتا افيكتي. هادي هي الريزولتا اللي غادي تافيكتا معايا. هاد الريزولتا شنو كنحيدو منها عاوتاني؟ كنحيدو منها نقولو حنا ثلاثه الحوايج اللي هما سو فورم ديال ريزيرف، هما اللي قلنا حنا كيدخلوا هنا للسوسيتي. هما لي ريزيرف، كاع لي تيب ديال لي ريزيرف اللي كاينين على حساب سميتو، على حساب ليكزارسيس اللي عندك. غير هو كيبقى هذا ريزيرف ليغال هو اللي اوبليغاتوار فاش 5% من هاد الريزولتا افيكتي معايا. يعني كيفاش هاد الريزيرف ليغال خاصك ضروري تحيد 5% من هاد الريزولتا اللي بقات لك، مي ا كونديسيون هي انه بلافوني ا 10% مناش من الكابيتال سوسيال. كيفاش يعني؟ انت غادي تكون جاي مثلا بواحد الكومول، ديال ريزيرف ليغال، نقولو حنايا 38000 درهم، ياك؟ وعندك واحد الكابيتال او كابيتال سوسيال ب 400000 درهم. يعني ملي غادي تجي
الريزيرف ليغال وجاي حنا نقولوا بواحد البينيفيس هنايا افيكتي، خرجت لك حنا هو البينيفيس افيكتي، خرجت لك مثلا نقولوا حنايا 15000. ما نحسبوها ولا ما غاديش نديرو 15، نديرو 55، نديرو البينيفيس اللي خارجه به 55 وجايه بواحد ليزيرف الكوميل ديالو 38. هاد 38 تقدر تعطى لك ككوميل بحال ما مكتوبه في ليكزارسيس ككوميل د ريزيرف، او بيان يعطيك لو بيلون ديال لافون لانفيكتاسيون ديال الريزولتا، ويعطيك الريزيرف ليغال ما يبينش لك هاد الكوميل، غير هو البيلون راه تيكون داخل بالكوميل وغادي يعطيك مثلا 38. واش معايا؟ غتجي نتايا غتحسب غتقول 5%، انت 5% مناش من هاد اللي قلنا هنا ريزولتا افيكتي، هاي 5% من هذا ريزولتا افيكتي من 55 شحال تعطيك؟ غتعطيك هي 2750. 2750 وهنايا تجي تقول الكونديسيون ديالك انت شنو هو الكابيتال سوسيال فوا 10% اللي هي 40000. معايا هنا الريزيرف ليغال اللي جايب الكومين ديالو 38، وهنا راه خاصك تزيد عليه 5%، شحال يولي؟ يولي 40750 وانت عندك البلافون هو 40000. يعني من تجي تقول لي راه 40000 ناقص 38,000 شحال تعطيك؟ غير 2000. يعني انت اوبليجي عليك دير في الريزيرف ليغال غير 2000، ما ديرش 2750. يعني البلافون وصلتي البلافون ديال 10% من الكابيتال سوسيال. هاي هنا بلافوني ا 10% من الكابيتال سوسيال. وهنايا كيبقاو عندك لي ريزيرف فاكولتاتيف، لي ريزيرف فاكولتاتيف و لي ريزيرف ستاتوتير. هنايا ستاتوتير راه تيكونوا في لو ستاتيو ديالك، يعني شنو هما لي ريزيرف بحال واحد البورسونتاج اللي غتحطو كريزيرف ستاتوتير. وفاكولتاتيف تيديروا تيتفقوا عليه مع لاسومبلي جينيرال اوردينير، وهما كيقرروا شحال ملي كتدفع لهم هاد البروجي ديالك. هنا كتكون دايرو نتايا، يعني انت اللي كدير واحد المونطون كريزيرف فاكولتاتيف. ملي كتجي هنا كيخرج لك واحد لو سولد. هاد لو سولد شنو كتزيد عليه؟ كيف قلنا حنا سو غادي تنقص هاد لي بيرت عندك، سو غادي تزيد عليه واحد غوبور انوفو سولد كريديتو. يعني هداكشي اللي جاي بيه، يعني داكشي اللي جاي بيه كان جايب البيرت، انا نقولو كاع كان جايب واحد البيرت راه غادي تنقصو من هنايا وتكمل خدمتك. كان جايب البينيفيس راه غادي تزيدو هنايا، وما يمكنش يكون جايب البيرت والبينيفيس، يعني ما يكونوش هاد لي كونط بجوج او ميم طون، يعني واحد فيهم اللي غادي يكون. واش معايا؟ هنا اشنو غادي يعطيك؟ يعطيك واحد لو سولد كيف قلنا سولد، هنايا نقولوها البينيفيس ولا او بيان ريزولتا ا ديستريبيي، هو اللي قلنا هنايا هاو ديستريبيي ا ديستريبيي. هنا ملي قلنا ديستريبيي شنو قلنا حنايا؟ راه غادي يمشي واحد لي ديفيدون، يعني هنايا غادي تنقصوا دي ديفيدون اللي غادي نخدمو حنايا تقريبا غير بروميي ديفيدون او سوبر ديفيدون، وكاين حتى ديفيدون بروبريتير. ولكن حنا المهم هذا ديما يكون سو غادي يكون بروميي ديفيدون مع سوبر ديفيدون، سو غادي يكون ديفيدون بروبريتير مع سوبر ديفيدون. يعني هادو بجوجهم كاينين، وهو اللي كيتسمى مثلا ديفيدون جلوبال، يعني هذا زائد هذا هو ديفيدون جلوبال ولا البروج.
هنا ملي غادي تحيد هاد لي ديفيدون شنو غادي يبقى لك؟ غتبقى لك الشياطه ديالك لو غوبو ا نوفو، وغادي يكون تقريبا اغلبيه تكون صوت كريديت. واش معايا؟ يعني انت كساليتي هنايا. وكيف قلنا هنا كبروميي ديفيدون كيفاش كنحسبو؟ بروميي ديفيدون قلنا هو كابيتال ليبيري او كابيتال ليبيري كضربو في لوطو اللي عطاوك، يعني لانتيغي ستاتوتير، لانتيغي ستاتوتير ماشي الريزيرف ستاتوتير، لانتيغي هو لوطو كضربها في البيريود، يعني ان على 12. هاد ان على 12 اشنو كتعني؟ هو لو مومون فاش تليبيرا مثلا قال لك نقولوا حنا بروميي كار تليبيرا في لو 1 ان موان 2 مثلا. هنا قال لك في الدوزيام كار تليبيرا مثلا لو 3 مثلا نقولوا في لو موا كار، يعني ماشي ان كامله، يعني غير من الموا كار حتى الموا 12. واش معايا؟ او بيان يقول لك عاوتاني تليبيرا كيف قلنا حنايا 12 ناقص 4، يعني لا تليبيرا في لو موا 4 يعني غادا تكون هنا 9 على 12، يعني هذا كبروراط كيبقى كبروراط معايا. يعني هذه هي البروراطا لو مومون ديال فاش تليبيرا الكابيتال. سوبر ديفيدون راه باش نخرجوه مثلا هو بهاد العلاقه انه شنو تيقول لك؟ ديفيدون بروت اشنو كيساوي لينا؟ ديفيدون بروت هو البروميي ديفيدون البروت ولا جلوبال معايا. بروميي ديفيدون راه قلنا هنايا بلوس سوبر ديفيدون، وهنا راه باينه الا بغيتي سوبر ديفيدون راه غادي تشد ديفيدون جلوبال وتنقص منه بروميي ديفيدون وغتعطيك سوبر ديفيدون. كيف قلنا هنا غتبقى تلعب بهاد العلاقه كيف ما بغيتي نتايا. بغيتي سوبر ديفيدون راه غادي تشد البروميي ديفيدون ديفيدون بروت نقص منه بروميي ديفيدون. نقولوا حنا مثلا بغيتي يعني كعلاقه هنا غادي تبقى تلعب بها كيف ما بغيتي. وكاين عندنا هاد كعلاقات خاصك تبقى عاقل عليهم. ديفيدون نت، ديفيدون نت. شنو هو الديفيدون نت؟ حيت علاش حنا جبدنا الديفيدون نت؟ حيت قلنا الديفيدون نت هو اللي غيمشي لاكسيونير وبنا لي زاسوسيي. يعني هذا شنو كيساوي؟ هو الديفيدون بروت موان تي بي ا اللي قلنا غادا تمشي كغوتوني على سورس ليطا تي بي ا. و تي بي ا فحد ذاتها شناهي؟ هاي كهنايا. و تي بي ا اشنو كتساوي؟ هي ديفيدون بروت فوا 15%. هذا هو الوطن 15%، ويقدر يعطيك هو 10% على حسب ليكزارسيس، ولكن الا ما عطاكش راه هو 15% صافي. وهنا ملي كملنا هاد البارتي هادي غتجي عندنا تجي لينا البارتي 2 اللي هي ليكريتور كونطابل. هنا تقريبا شنو هما لي زيكريتور اللي غادي يكون هذا البينيفيس، غيكون عندنا هاد الغوبور اللي نقص، يعني كاع هادشي اللي داخل هنايا هو اللي غادي يكون في ليكريتور. يعني درتي البينيفيس، درتي البيرت معايا، درتي هاد لي ريزيرف حيدتيهم، درتي الغوبور انوفو ديال العام اللي فات، سواء هو هذا هي سوا البيرت هي سوا الكان، يعني ما غاديش يكونوا بجوج. هنايا حيدتي لي ديفيدون اللي حسبتي هنايا هما لي ديفيدون و تي بي ا معايا هما هادو، وغادي يبقى لك الغوبور انوفو ديال هاد لاني ان، هذا ديال ان وهذا ديال ان موان زان وهذا ديال ان موان زان معايا. هنا ليكريتور كونطابل هي هذه. دابا حنايا مني كا ريزولطا فين تتكون؟ كنديرو لاكتيف ياك والباسيف. الريزولطا فين تتكون؟ ملي كتحسب التوتال اكتيف وتوتال باسيف كتبقى عندنا الريزولطا هنا معايا. يعني لاكتيف ايتيغال دي بي، باسيف ايتيغال الكريدي. يعني بحال قلتي كونت شيماتيك، دي بي راه هو الاكتيف، الكريدي راه هو الباسيف.
هنا الريزولتا كاين هنايا. يعني نورمالمون كانت في الكريدي، يعني قبل من 30 شهر 6، يعني حيت هاد لافيكتاسيون دو ريزولتا خاصها دار قبل ما يسالي مواسيس، يعني اخر اجل هو المواسيس. واش معايا؟ كنا هنايا غادي تجي كانت الريزولتا في الكريدي، يعني انت غادي ديبيتيها بلو مونطون نت. ها هو النت، البينيفيس نت. هنايا درنا هاد الغوبو، هاد البيرت هذا يعني نقصناه. اي حاجه نقصتيها يعني غادي ديرها في الكريدي. هاو هاد البيرت معايا، هاو نقصنا هنايا. شنو نقصتي عاوتاني؟ نقصنا لي ريزيرف كاملين. هذا راه 5% من الريزولتا افيكتي، وكيف قلنا راه بلافوني في 10% من الكابيتال سوسيال. فاكولتاتيف راه هنايا، ستاتيوتير راه هنايا. شنو عاوتاني بقى لينا هنايا؟ كيف قلنا غوبو انوفو سول ديبيتو على حساب كان عندنا البيرت راه هو نقصناه. ملي كان عندنا الكان يعني هذا ما غاديش يكون، راه امبوسيبل يكونوا هاد لو كونط بجوجهم. رد معايا البال، داو على ان موان زا ماشي ان موان زا و ان، حيت ان راه فك قلنا حنايا ان موان زا ما يمكنش يكونوا هاد الجوج هنا. يعني الا كان بالبيرت راه نقصناها، هو كان بالكان زدناه، يعني غادي يكون في الديبي. ها هو اكس واحد معايا. هنايا لامبو، هاد لامبو شناهي؟ هي لا تي بي ا اللي خرجنا هنايا تي بي ا. والديفيدوند نت راه هو شنو هو اللي مشى لي زاسوسي. هو ديفيدوند نت. شنو بقى لينا؟ بقى لينا غوبو انوفو. شنو هو الغوبو انوفو؟ الغوبو انوفو هو هذا اللي خرج لك هنايا معايا، هو هذا اللي خرج لك هنا، هو باش تكمل خدمتك. وهكا غادي نكونوا سالينا هاد البارتي ديال لافيكتاسيون دو ريزولتا، وهي اسهل بارتي. هي هاد لافيكتاسيون دو ريزولتا ما فيهاش شي حاجه، ما فيهاش شي صعوبه. يعني خاصك غير تخدم دماغك شويه وتشوف داكشي اللي عطاك في ليكزارسيس ديالك كيف غادي، وان شاء الله راه ما فيهاش شي حاجه. ونتمنى لكم التوفيق. ونسيت ما قلتش لكم اللي باقي ما تابوناش اتابونا كدعم لينا. ولا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلايك ديالكم، وبارطاجوه مع صحابكم باش تعم الفائده.